عيد ميلاد سعيد. أتمنى لك سنة مليئة بالفرح والسعادة والنجاح. كل عام وأنت بخير، وأتمنى أن تكون هذه السنة أجمل سنوات حياتك. أتمنى لك يوما رائعا مليئا بالمفاجآت الجميلة والأوقات السعيدة. دامت لك المسرات، وكل عام وأنت بخير. مرحبا، رجعنا لكم بالجزء الثاني من عيد ميلاد سيلا. كل عام وانت بخير سلسولة. كل عام وانت بخير سيلا. مرحبا، كيفكم؟ اليوم عيد ميلاد سيلا. اليوم رح نتجهز. عيني ما شاء الله ما شاء الله. بهداك الفيديو قلنا لكم شو هي الزينة وحذرنا، كلنا عرفتوا شو هي. تعالوا لكم شو هي، تعالوا شو. جاهزين؟ يلا 1 2 3. Happy birthday. Wow، ميكي ماوس طلعت. شو طلعت؟ طلعت ميكي ماوس. يعني قديش صار عمرك يا سيلا؟ 7. صار عمر سيلا 7 سنين، ما شاء الله تبارك الرحمن، ان شاء الله العمر كله يا سيلا. هلا رح نروح ونجهز سيلا ونلبسها ونبلش الحفلة نحن وياكم. جاهزين يا بنات؟ جاهزين. يلا. وهلا شو عم تعملي يا سيلا؟ هلا سيلا بلشت حتى تعمل شعراتها وتكون مستعدة. Curly طبعا. طبعا هي حابة تعملهم curly. قال مستعدة يا سيلا انت لعيد ميلادك؟ ان شاء الله سنة جديدة حلوة عليك يا سيلا، تحققي احلامك. احزر شو متحمسة؟ شو متحمسة؟ لا للألعاب. متحمسة للهدايا سيلا، صح؟ 2 3 جهزنا. ما شاء الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وهلا ميرا وميلا صاروا جاهزين. وليك سيلا العروس ما شاء الله. هاي عم تزلغط لك كمان. ما شاء الله، كل عام وانت بخير يا سيلا، عقبال 100 والعمر كله. هي ايلا عم تقلك حتى كل عام وانت بخير يا سيلا. خلي سيلا تضوي، خلي سيلا تضوي. يلا زبطوا لها الطرحة ما شاء الله، ان شاء الله بشوفك عروس يا سيلا يا حلوة. وهي ميرا جاهزة وميلا وسيلا، ونحن بانتظار بيت جدو لحتى يجوا لعنا ويكمل العيد الميلاد ان شاء الله. ما شاء الله. هي ساعدوني فيها ميرا وميلا وسيلا. أنا ماما ساعدتك. سيلا ساعدتني فيها طبعا. طبعا ليش نحن اخترنا ميكي ماوس؟ لانه سيلا بتحب ميكي ماوس اكثر، بعدين فكرنا انه سيلا بتحب ميكي ماوس اكثر من Frozen. صح. بس حتى ميكي ماوس احمر وكل شيء، كل شيء احمر. ما شاء الله. اللون الاحمر فميكي ماوس احمر. كثير حلو ما شاء الله. شو سيلا؟ احكي لنا عن شعورك، مبسوطة؟ متحمسة؟ شو ماما؟ في حدا اجا؟ هي هي عمران، اهلا وسهلا يا عمران، اهلا وسهلا. هي اجا عمران، اهلين يا عمران. شكرا شكرا يا عمران يا حياتي يا حياتي. هي عمران صديق سيلا، عمران قد سيلا بالضبط، صح؟ Hi يا متابعين. Hi عمران، كيفك؟ الحمد لله. ذكروني انا بالفيديو الماضي جيت مع بنات عمتي. يا حياتي طبعا كلنا بنتذكرك يا حياتي. متحمس عمران اليوم للرقص؟ كثير. يا عيني. يوم يا ميلادي يلا كلكم غنوا معي. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. أنا حلوة يا سيلا، أنا حلوة يا سيلا، أنا حلوة، أنا حلوة، أنا حلوة يا سيلا. عيد ميلاد لسيلة، هنفرح ست الحلوين ونشيلها بعيوننا. هلا الصبايا بلشوا يحضروا للطاولة لسيلة. هلا حطينا الكيك وحطينا السوكسي وحطينا، يلا جاهزين؟ كل شيء عم تشوفوه ماما نزلته. حلوة يا سيلا، يا سيلا، سنة حلوة يا سيلا، سنة حلوة يا سيلا، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا سيلا. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة، سنة حلوة، سنة حلوة يا جميل. يلا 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 سيلا طفي الشمعة. واحد اثنين، واحد اثنين ثلاثة. ما طفت الشمعة. يلا قطعي الجاتو. تمني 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 سيلا، شو بتتمني؟ شو بتتمني؟ ايه يا رب. يلا Happy birthday. سنة حلوة. إيه. سنة حلوة يا جميل. هلا فقرة الهدايا، يلا لنشوف شو جايبين للسيلة هدايا. عمران. عمران أول واحد. أنا آخر وحدة لأنه نحن هدية جماعية، أنا وماما وبابا. شو هي هدية اللي بتتمنيها؟ شكرا يا عمران، يسلموا ايديك. Wow كثير حلو، كثير حلو. يلا الهدية اللي بعدها مين؟ سارة. يلا سارة. سارة. Wow مانجات ستيتش حلوين كثير، شكرا يا سارة، يسلموا ايديكي. أنا يلا دور ميلا. ميلا وراء. ميلا كاتبت لها رسالة أول شي. تعالوا نقرأ سوا. يلا، شو من كاتبت ميلا لها؟ إلى سيلا. أنا أحب سيلا كثيرا كثيرا، وإنها وأنا أحبك، وعيد ميلادك وعيد ميلاد سعيد لك، وأنا أعشق سيلا. يا عمري يا عمري يا عمري. يلا بوسي يا ماما، سلمي على أختك. كل عام وأنت بخير. قولي لها هلا هي هدية ميلا. شو حلوة يا عمري، حلوة كثير. شو جايبت لك كمان؟ دكتورة والدكتور. شايفة شو حلوة هاي؟ خاتم كثير حلو. مبروكين يا عمري. يلا هلا دور ميلا. ميرا، ميرا من بابا وماما وأيلا وميرا. يلا هي في 4 هدايا. يلا لشوف. حبي عشوائي، حبي عشوائي. يا لولو. أكبر وحدة. هاي كده بتتمنيها هيك. حلوة ماما؟ هاي اللعبة كتير حلوة، بتعملوا فيها تحديات، وعدوهم بفيديو تحدي فيها. أكيد، ولعبة الدكتور وكل الألعاب. يلا يلا يلا. يلا شو رح تختاري هلا؟ عشوائي من جوا. يلا كيس. شو رح تختاري؟ Wow عن جد هاي حلوين، عشان تعملي فيهم اساور. والله خليني البسهم. ميرا قال عنزة منهم وما بتخليها تلمسهم. ميرا شايفة ليش هيك بتعاملي والله اختك؟ أنا والله ما بعمل هيك، بتعمل امتى ما بدي اسوي. عشوائي. يا يلا. لولو جيتار. Wow شو حلو. يلا اعزف لك happy birthday. Happy birthday ليلى. Happy birthday سيلا. أنا بدي أسحبها. هي مني أنا آخر وحدة. عن جد أنت مكمورة. مكمورة. شو حلوة. يلا افتحيها افتحيها. وشو شكل الرمز؟ يلا. وهي المكمورة. شكلها بالمقلوب. يلا هلا بعدين بتشوفوها. كتير حلوين الهدايا ويسلموا ايديكم. يا عيني هلا بيفتح الباب. شوفوا، لا لا بعد هلا بيفتح الباب. من هون بتحط المصاري. كتير حلوة. سلسولة، مبروكين يا سيلا، كل عام وانت بخير. كل عام وانت بخير يا عمري، ان شاء الله سنة حلوة عليكي يا عمري. انا يا عمري بوسي كمان لعمران يا حياتي. كل عام وانت بخير ما شاء الله، الله يخلي اولادكم ويحمي اولادكم جميعا.